بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رجعت لكم ان شاء الله في فيديو جديد، وهذا الفيديو هذا بغيت نعطيكم فيه واحد المعلومه قيمه جدا جدا جدا. كنتمنى انكم تستافدوا منها بزاف كما استفدت منها انا الحمد لله. هذا الفيديو هذا غادي نديرو على هذا الدواء او هذا الكنز كما سميتو. هذا كنز صراحه وخصو ضروري يكون في الدار ديالكم. هذا الكنز هذا من تيتكون من مسائل اللي هي بسيطه ويعني سهل اننا نشريوها وسهل انها توفر في المنزل ديالنا. غير هو هذا علاش انا سميتو كنز، انا غادي نقول لكم علاش دابا نيت. هذا اول شيء، هذه راه الشريحه والزيت، زيت الزيتون، هذه الشريحه وهذا زيت الزيتون. شوفوا هذه الشريحه هذه راه ولات كحله. هذه الشريحه راه كانت بيضه، هي شريحه بيضه يعني تيكون اللون ديالها بحال ماغون شي شويه فاش تيبس، ولكن شوفوا كي ولات كحله. علاش؟ لان هذه الشريحه عندي عامين في زيت الزيتون، عامين يعني مرقده في زيت الزيتون عامين. وتبارك الله هذا الزيت هذه ولات دواء، وحتى الشريحه راسها ولات دواء فعال لجميع يعني الامراض البرد، سواء الرواح ولا الكحه ولا الخنقه ولا الصراحه انا هاد اليامات حرت مع بنتي ما عرفت ما ندير ليها. درت لها كاع دوك سميتو دوك الاعشاب، درت لها سكينجبير، الحامض، العسل والبصله، درت بقيت نوكلها الزيت البلديه هكا عاديه، بقيت ونسيت انا واش عندي. هاد القرعه هادي كانت مع القراعي هكا ديال العطريه، نسيتها كاع. ها هي شفتوا شحال بقى فيها، نسيت. انا صحابي تسالات واحد شويه كنت نقلب على زنجلان وانا نلقاها. عرفتوا فاش لقيتها الفرحه ديالي، وخصوصا ان ملي كنت صاوبتها كانت مازال جديده وكانت فعاله، فما بالك دابا فاش خمرات جلست ماشي خمرات جلست بزاف تبارك الله وما تضيعش. الشريحه مع زيت الزيتون ما تضيعش، تخليوها حتى 10 سنين. وفرحت بزاف. والصراحه عرفتوا البنت كتبقى الليل كامل وهي كتكح حتى تتقيه، حاشاكم تتكح حتى تتقيه. ما درت لونتيبيوتيك، درت هو لونتيبيوتيك، درت اوغمونتا، شرينا لها لونتيبيوتيك، ما خلينا ما درنا لها حتى عطيتها هذا في الليل فاش بغيت نعس نعطيها هكا معلقه، وتنعطيها واحد جوج هكا جوج ديال الطرفات الشريحه تتمضغهم وتتسرطهم. الحمد لله تدوز الليل بخير. اما عرفتوا راه سيمانه ما تنعسش حتى لقيت هذا الكنز هذا. نتمنى انكم تصاوبوه نتوما في داركم، تيقوني راه والله ما غتندموا، بالعكس غادي يهنيكم نهائيا. يعني الشتا غادي دوزوها نورمال، ما يكون لا برد لا كحه لا رواح لا حتى شي حاجه. ومزيانه هذه حتى يعني الواحد هكا يبقى يفطر بها مره في الصباح، راه مزيانه تقي من الامراض وتعالج الامراض. صراحه الا قلت كنز راه لا وفيها حقها. كنتمنى تجربوها، وكنتمنى ان هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه مع يعني الناس اللي تتبغيوهم، مع الناس باش يستافدوا معكم وكما استفدتوا حتى نتوما. وكنتمنى انكم تجربوها فعلا لانها فعاله جدا وانها كنز. وبلا ما نغفل انني نذكركم ان الله سبحانه وتعالى اقسم بالتين والزيتون، يعني والتين والزيتون وطول سنين. هاد الدواء هذا راه جاي يعني من القرآن الكريم، فاش الله سبحانه وتعالى كما قلت اقسم بالتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الامين. يعني هاد السوره راه تعرفوها كاملين، وتعرفوا ان هاد الدواء هذا يعني ماشي جبتو انا من راسي ولا جابوه الناس، فهذا مستوحى من القرآن الكريم. غير هذا بوحدو دليل على ان هاد الدواء هذا غادي يكون فعال. يعني فما بالك التجربه. انا الصراحه التجربه ديالي مع هاد المره اكدت لي انه ما كاينش شي دواء فعال بالنسبه للبرد اكثر من هذا. وربما راه هو مادام الله سبحانه وتعالى اقسم بهم بجوج، فراه تيداوي بزاف الامراض اخرين اللي انا ما عرفتهمش. انا هذا الشيء تنقول عن تجربه، وراكم عارفين بان الفيديو ديالي اي فيديو تنحطو الا تنكون جربت هذا الشيء في راسي بعدا من قبل عاد باش تنوصلوا لكم. اخيرا وعاوتاني باش ما نطولش عاود الفيديو، نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي تبغيو، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله.